يسعد مساكم مشاهدينا وين ما كنتوا بلبنان وفي دول العالم العربي كله وفي كل دول العالم، وخاصة تحية كبيرة لمشاهدينا في دول مجلس التعاون الخليجي. بحلقتنا لليلة مستقاة من عناوين متنوعة وأشكال متعددة لظاهرة الفساد التي استفحلت في المرحلة الأخيرة في الإدارات العامة، في معظم الإدارات العامة، والفساد السياسي الذي بات من البرامج العادية والطبيعية على شاشات التلفزة وفي عناوين وسائل الإعلام. الفساد السياسي والإداري في لبنان، أين دور أجهزة الرقابة والمحاسبة والأجهزة القضائية لتحاسب بجرائم الفساد السياسي والإداري؟ إذا كانت الأطر التنظيمية والقانونية التي تضبط عملية هدر المال العام وتضبط عمل الموظف في الإدارة العامة قد تمت مصادرة قرارها من القوى السياسية التي صبغت بعض رموزها بصبغة الفساد، فمن يحاسب اليوم ومن يراقب؟ وما هي الأطر القانونية والتنظيمية التي نحتاجها في هذه المرحلة، ومن يضعها إذا كانت ثقة المواطن بسياسته قد اهتزت لدرجة أصبح لبنان يحتل المرتبة 127 من بين 140 دولة من حيث عدم ثقة المواطن بسياسته وفقا للتقارير الدولية؟ ما هي مؤشرات الفساد في لبنان ومتى بدأ الفساد؟ وهل يمكن الإصلاح؟ ومن يضع خريطة الإصلاح الإداري إذا كانت هذه الوجوه هي من تحكم وتمسك بزمام السلطة والإدارة؟ من أين نبدأ بالإصلاح؟ هل من قانون انتخابي عادل أم من إلغاء الطائفية السياسية؟ وأين دور فعاليات المجتمع المدني؟ أين دور الأحزاب السياسية في لبنان سواء في مرحلة تقويم وتنظيم عمل الإدارة أم في مرحلة الإصلاح أم أيضا في مرحلة الفساد التي نعيشها في لبنان اليوم؟ أسئلة متنوعة راح نترك الإجابة عنها للخبراء في شؤون الاقتصاد والقانون مع الدكتور الضيف المميز عنا الدكتور روك أنطوان مهنا، يلي عرفناه كخبير اقتصادي وكأستاذ جامعي وعميد كلية إدارة الأعمال والاقتصاد في جامعة الحكمة ورئيس جمعية خبراء الاقتصاديين في العالم فرع لبنان. أهلا وسهلا فيك دكتور روك، أهلا وسهلا. وكمان كشريك معنا عبر جامعة الحكمة بندواتنا الميدانية تحت عنوان تحويل طاقات الشباب إلى قوى إنمائية. أهلا وسهلا فيك. شرف لي. تسلم، الشرف لنا. دكتور وسيم منصوري، أستاذ القانون العام وعضو محكمة التحكيم الدولية في لاهاي. أهلا وسهلا فيك دكتور أهلا وسيم. وسهلا. أيضا معروف بخبرتك على صعيد قانوني سواء محليا أو عالميا. من هون خبرنا كيف بقى نقدر نصلح الأطر القانونية والتنظيمية لنقدر نضبط فعلا. صار عندنا مزاريب للهدر في المال العام وليس آخرها قصة وفضيحة النفايات في لبنان. فبس خلينا نبدأ بالأول مع الدكتور روك أنطوان مهنا عن تاريخ ميلاد الفساد عنا في لبنان، خاصة من خلال كتابك الفساد في لبنان، الكتاب الجديد اللي أصدرته مؤخرا مع الدكتور جون بولس. ف 8 أذار بتقول الفساد بلش مع الحكومة الحريرية وشراء الذمم والمال السياسي، بينما 14 أذار بتعيد الفساد في لبنان وولادة الفساد في لبنان من دخول السوريين. حتى الفساد، حتى ميلاد الفساد بلش يتقاسموا بين 8 و14. كخبير اقتصادي وسياسي ومالي وبمصداقية، متى بدأ الفساد في لبنان وما هي أو كيف تقرأ مؤشرات الفساد الإداري اليوم؟ يعني نطلع مزبوط تاريخيا ونرجع الفساد مع الانسان وين بيجي واذا بيطغى عليه ولا الطابع المنيح اللي بيطغى عليه على نعم. طول يمكن موجود. قد ايه هلا بيعلى قد ايه توطى بنسبه، هيدي بتتاثر بالحقبات. نعم. بس ما في شك انه اليوم انه وبالطبقة السياسية. بالحقبات يلي هي المسؤولين عن البلد من الطبقه نعم. السياسيه. وللاسف يعني اذا بنطلع نحن من ايام الاستعمار العثماني وقت كانت السلطنة العثمانية لبنان، على طول عندك هالحكومات إذا بدك المستعمرة ولا هي الوصاية على لبنان كانت. نعم. وكان على طول اللبنانيين بحسب موجودين كان فيها إذا بدك يقدموا لهم الهدايا آه، والرشاوي.
يعني ظلم ولا استسلام ولا المنافع للكل. وبيرجع عندك كمان الاستعمار الفرنسي والوصاية السورية إلى ما هالموضوع خلت إذا بدك يصير في هيك يعني بنية تحتية قصدك؟ صار الفساد كمان بالثقافة، يعني صار حتى بالبيوت بالتربية. صار إذا الواحد بيقولوا إذا واحد خاصة فايت على دولة مثل كأنه فايت ليزبط حاله، ولا عرف كيف زبط حاله مثل كأنه وشطارة صارت بطلت فساد. حربوه إنه صاروا هو إذا بدك مفردات وتعابير إنه هيدا ذكي، مع إنه إذا واحد كان آدمي ومنيح حرام هيدا خروف آدمي. يعني صارت للأسف كيف بيقولوا عملت تريكل داون، يعني صارت مستقرة وعملت انصهار بهالمجتمع. لأنه هون طلعنا من تصنيفات 8 و14 يعني. إيه لا أنا عم بقول إنه هيدي تعاقبت على حتى من زمان، من أيام الاستعمارات اللي قطعنا فيها الحقبات العثمانية والفرنسية والسورية، وبقيت. وأكيد استغلها المسؤولين يلي كانوا السياسيين، معظمهم ما بدي أنا أجمل، بس في قسم كبير استغلها. وحتى صار من الموظف الصغير ولا الشخص الجديد من الصغير للكبير، وما صار في مواكبة ولا مكافحة بنظام التربوي والثقافي اللي هو بالبيت والمدرسة ليصلح هالأمور. بالعكس صار زادت، ولا صار في مواكبة من السياسيين أنفسهم حتى كمان بأنهم يطوروا بأدائهم السياسي. صار كل واحد يجيب محسوبياته يعني كمان صار في كمان أنظمة، ويعني إذا بدك تركيبة شجعت لها المنظومة إنه كل ما واحد بده يجي خليني يظبط قد ما فيي، خليني يظبط حالي وجماعتي قد ما فيين. وصار في مثل إنه هالقطعة الجاتو ولا الكيك كل واحد يتقاسم منها أكثر هو وشطارته. لهالسبب. وانا هون ما بدي يعني الشبهات انه عم تقولي هلا بين 8 ولا 14 ولا غير يعني كل الحقبات مزبوط كانت مزبوطه وموجوده، بس زادت. يعني صار في الفساد، صار مستشري، صار مشرعا، صار في انه شيء طبيعي، صار في انه من هيكليه الدوله من كلها حتى المسؤولين والسياسيين صاروا انه على المفتوح، صار امر طبيعي. والتكنولوجيا والاعلام والتواصل الاجتماعي صار هيخلي هالموضوع العالم يعرفوه أكثر. وكان على أمور صغيرة صار على أمور أكبر. يعني صار إنه على المفضوح وبالعلن، وصار من على أعلى المستويات وأوطى المستويات، وصار آفة، وصار مشرعا، وصار فايت بشرايين البلد. بقى بده صدمة إيجابية. يمكن خلينا نشوف هلا هالصدمة الإيجابية من وين تيجي. هل هي من قانون الانتخابات، من اللامركزية، أو من إلغاء الطائفية؟ دكتور منصوري، كأخصائي في قضايا القانون والتنظيم وغيرها، هل بتلاقي انه اللي تفضل فيه دكتور مهنا يعني ساهم فيه كمان ايضا الهيكليات الاداريه اللي عندنا اياها يعني؟ وهالنوع من البيروقراطيه اللي اذا واحد بده يقدم ورقه بدها تقطع على 10 12 موظف قبل ما تقطع، ويمكن قصه واحد يكون مضطر خليه انه مثل ما قلنا، وهالذهنيه والتربية الوطنية اللي تعودوا عليها المواطنين إنه تدفع له 50,000 بمرأة تدفع له. فهل بتلاقي الأطر التنظيمية والهيكلية الإدارية بأحاضنا للفساد كانت أم العكس؟ مثل ما ذكر دكتور مهنا، موضوع الفساد منه موضوع جديد ومنه موضوع متعلق بالمكان فقط أو بالزمان. موضوع الفساد موجود دائما في كل دولة في العالم، مش فقط في لبنان. في لبنان عندما بدأ الفساد بفترة معينة كان هناك آليات موجودة لمكافحة هذا الفساد. الآليات الموجودة التفتيش المركزي، المحاكم بطبيعة الحال مثل ما نحن بنعرف، ديوان المحاسبة. هناك آليات معينة كانت موجودة بفترة زمنية. هيدي الفترة الزمنية لم تتطور آليات المكافحة، بينما تطورت آليات الفساد واستشرت بالمجتمع لأن لم يتم مكافحتها بالمكان المناسب. ربما اللي هي بالمدارس بكافح الفساد، وفي الإدارة لاحقا. المشكلة الثانية أن دائما نرمي اللوم على السياسيين بشكل عام دون تحديد ما هو موقع اللوم على هؤلاء السياسيين، ما هو المطلوب من هؤلاء السياسيين. إذا قلنا أن الفساد موجود كان دائما وهناك أساليب لمكافحة هذه الفساد ولكنها لم تتطور، معناتها اليوم ولم تفعل، يعني ما سمحوا لها، صدروا لها قرار وما تطورت. هذا السبب عدم تفعيلها. حقيقة أصبحت عايزة. يعني إذا بتيجي على التفتيش المركزي بتشوفي عدد المفتشين الموجودين بلبنان على عدد الدوائر وعلى عدد الموظفين اللي زاد، في شيء منه طبيعي. اذا بتفوت على وزاره التربيه وعلى مستوى العمر فيه كمان، واذا بتفوت على وزاره التربيه بتشوفي عدد المفتشين المعطين قدر المفتشين هونيك كمان بتلاقي في شيء منه طبيعي. يعني عدد ما بيزيد بينما العدد الموظفين زاد، وبالتالي الرقابه خفت. المطلوب اليوم هو تطوير آليات الرقابة بما يتناسب مع آليات الرقابة اللي بنعرفها اليوم موجودين برا. رح أعطي مثل واقعي وواضح.
اليوم في كل دول العالم اكتشفوا أن السلطة السياسية لا تكون مؤتمنة على مصالح الشعب، سواء في فرنسا أو بريطانيا أو الولايات المتحدة الأمريكية. مش عم بحكي على أفريقيا أو على دول العالم الثالث، عم نحكي بدول عم بحكي متطورة. بالدول المتطورة. الدول المتطورة لأختصر، نتيجة أزمة الديمقراطية وأن المواطن محصور خياره ما بين حزبين كبار بس ما عنده خيارات واسعة، اكتشفوا أنه لابد من فصل السلطة السياسية عن الإدارة. عن الإدارة. ولفصل السلطة السياسية عن الإدارة يقتضي من ناحية تطوير الإدارة، يكون في معلوماتية أكثر بالإدارة، مكننة الإدارة، ومن ناحية تانية يقتضي أيضا تطوير أساليب الرقابة التي تمارس دورين. الدور الأول الدور الكلاسيكي اللي عم نحكي فيه نحن على طول، التراتبية الإدارية اللي هي مراقبة الإدارة من خلال التفتيش. ولكن هناك أمر آخر، دور آخر لآليات الرقابة، أن تبحث عن حل المواطن الذي لديه مشكلة مع الإدارة بشكل مباشر. شو المقصود في أن تبحث عن حل؟ يعني أنه تخفف من البيروقراطية أو تشوف مثلا إعادة النظر بهالهيكلية لهالإدارة، لإدارة أعطيك مثل واقعي، أعطيك مثلاً. أمثلة واقعية. اليوم نحن عندنا مثلا بيروح مواطن بده ياخذ ورقة من دائرة حكومية، بيقدم طلب، خلينا نحكي عن رخصة بناء. الدوائر العقارية هونيك الطامة الكبرى. لا، رخصة البناء الحمد لله بعدها بالاشغال. هلا اشتغل شوي معالي الوزير الخليل عليها ويعطيه العافية. اشتغل كثير عليها صحيح. اذا واحد بيطلب، افترضي بده يطلب رخصة بناء ليعمر قطعة ارض، بتقدمي الطلب يمكن يبقى سنتين ما يجيكي جواب. هيدا نوع من الفساد. لما انا يبقى طلبي سنتين ما يجي جواب، معناتها بدي اطلب انه يمشي. اذا مجرد ما اني اطلب من موظف امر معين فتحت باب للفساد. تطوير الإدارة يكون مثلا بفرنسا إذا قدمتي طلب رخصة بناء وانقضى شهر بدون ما يعطوك الرخصة، تعتبر الرخصة ممنوحة حكما. هيدي واحدة من الأمور. ومش بصير في مساءلة كمان على الإدارة، على الإدارة. للإدارة. بس المواطن حصل على حقه، وبالتالي سكرنا باب الفساد لهذه الجهة. بس خليني أكمل لك الفكرة بس ككل. من يراقب عنا هون تنوصل لهي المرحلة؟ خليني أقول لك أكثر من هيك كيف توصلي لهالمرحلة. المواطن الذي يرفض طلبه برخصة البناء، احيانا كثير بيقولوا رفض طلبك، ما بيعطيه اوراق كمان. فتحتي باب للفساد. لما بده يسال لين رفض طلبي، معناتها فات مع الموظفين. هناك سلطه اداريه مستقله، وهيدا اللي لازم نعمله بلبنان، وهذا هو التطوير اللي انا بقصد عنه. وهذه هي الاليات الجديده التي يجب اضافتها، واصبحت موجوده بالعالم كله بس مش موجوده عندنا. في هناك بسموها كنيل، لا كوميسيون لا كادا. هيدي الكادا يعني كوميسيون داكسي او دوكيومون ادمنستراتيف. هي بتلزم الإدارة أن تسلم المواطن كافة الأوراق الإدارية المتعلقة بالإدارة. يعني ما بيروح على الإدارة بيطلب الأوراق، بيروح على مؤسسة مستقلة تلزم الإدارة إعطائه. وبالتالي هون هو إما بيراجع القضاء أو يعني أن مش مفروض يكون في احتكاك بين المواطن والموظف بالضبط. حول معاملته. ومش عم نحكي عن أمور نظرية. إذن الفساد موجود، كان في وسائل لمعالجته، بقي الفساد وتطور، ولكن لم تتطور وسائل المعالجة. وأنا أعتقد أنه هنا تكمن المشكلة الأساسية بضرورة تطوير بالضبط. الإدارة في لبنان، الآليات المكافحة. وهذا اللي لازم نطلبه من السياسيين بلبنان. قبل ما نفوت كيف التطوير، حبيت اخذ لانه مضطرين ناخده هلا، لانه الاستاذ صالح حديفي مضطر ما يكون بعد هالوقت معنا، عن قصة الفساد عنا بلبنان. قدي صارت يعني وضع طبيعي مثل ما تفضلت دكتور مهنا، لدرجة انه نشوفها صرنا بأدق التفاصيل بحياتنا اليومية. ولكن السؤال يبقى مثل ما كنا عم نقول، من يراقب هذه العمليات من الفساد الإداري؟ وهل فعلا القضاء قادر بهاي المرحلة، أو نحن بحاجة لتنظيم حتى الأطر القانونية اللي بتنظم عمل القضاء وبتفعله أكثر وبتخليه أكثر استقلالية بالتشريع؟ خلينا نشوف المشكلة اللي هلأ مؤخرا عم نسمعها مع الدكتور عبد المنعم يوسف، والمشكلة الفساد اللي طارحينها شباب منظمة الحزب التقدمي الاشتراكي مع الأستاذ صالح حديفي مفوض الشباب والطلبة في الحزب التقدمي الاشتراكي. أهلا وسهلا فيك أستاذ صالح. بس حابة أسأل أنا سؤال واحد، لأنه حابة نعقب عليه مع الدكتور وسيم منصوري أستاذ القانون العام، والدكتور روك أنطوان مهنا أيضا المعروف كخبير اقتصادي وخبير مالي. فعلا هالوثائق اللي حضرتكم معكم إياها عم بتقولوا نحن رح يكون عندنا حلقة خاصة مع فعاليات المجتمع المدني ومكافحة الفساد، هالوثائق اللي عم بتقدموها واللي قدمتوها للقضاء بمحل سمعناك عم بتقول انه منتظرين رفع الحصانة. رفعت الحصانة عن الدكتور يوسف، فهل تعتقد انه القضاء رح يمشي للأخير بهالقضية أم هناك ضغوطات؟
اولا توضيح، لم ترفع الحصانه عن الدكتور عبد المنعم يوسف، وانما تم طلب الاستماع اليه، وبالتالي طلب الاستماع قانونيا لا يحتاج الى رفع الحصانه. وعندما يتخذ المدعي العام بس هو المالي كان قرارا حاضر لرفع بإحالة، الحصانة عنه. هو يقول انه حاضر نعم، ولكن لم ترفع، بمعنى انه لم يتم الطلب برفع الحصانه حتى يصدر قرار مدير الاتصالات بسماح ملاحقته. ولكن هذا تفصيل عند الاهم والاساس، والذي هو الى اي مدى قادر القضاء اللبناني على ملاحقه اي حاله من حالات الفساد التي يتم اكتشافها في البلد، بغض النظر عن حالتنا اليوم مع الدكتور عبد المنعم يوسف ومع اجيره. يعني نحن لا نواجه اتهاما شخصيا لاحد، وانما وصلتنا معلومات ووثائق واثرناها في الاعلام، واردنا ان نصل الى الحقيقه فيما وصلت الينا من معلومات، وهذا ما نريده من كل القصه. ليست قصه طائره شخصيا لا مع عبد المنعم يوسف ولا معي شخص اخر. هل تشعر بان القضاء فعلا قادر على المضي قدما في هذه القضيه، سواء كان الحق معكم او عليكم؟ برايي بالواقع اللبناني الحالي القصه مرتبطه، او القضيه مرتبطه بعزم القاضي نفسه وباراده القاضي نفسه. القانون اللبناني صحيح انه بحاجه الى بعض التعديلات والى التطوير والى بعض التحديث فيما يتعلق بآليات المراقبة وبآليات محاسبة المتورطين بالفساد، وما سمعت ضيوفك يتكلمون عنها الآن. ولكن القاضي نفسه اليوم إذا كان لديه الإرادة في مواجهة أي حالة من هذه الحالات والمضي فيها حتى النهاية، هو قادر أن يتخذ هذا المسار وأن يسير بها حتى النهاية. طبعا سيتعرض لضغوط، لأن واقعنا اللبناني معروف. حسيتوا في أنه عم يتعرض لضغوط؟ لا أتكلم عن حالة أجير، أنا أتكلم بشكل عام. يعني نحن نعرف ولا يمكن أن نخبئ هذا الوضع في القضاء. أنا عم بحكي عن هاي الحالة اللي هي معكم أستاذ صالح. فيما يتعلق بموضوع أجير، ونحن قدمنا الإخبار وبلغنا بأن القاضي المالي العام، المدعي العام المالي القاضي علي إبراهيم، طلب الاستماع إلى عبد المنعم يوسف أعتقد خلال يومين أو 3 أيام، لا أعرف الوقت بالتحديد. وبالتالي حتى الآن المسار يسير بشكل طبيعي. نحن سننتظر بعد جلسة الاستماع لعبد المنعم يوسف لنبني على الخطوات اللاحقة التي يجب أن تتخذ، ونتخذ موقفا مما حصل، يعني إذا كان هناك متابعة في الملف أو عدم متابعة. نعم، شكرا لك أستاذ صالح حديف، وعلى أمل أن تظهر الحقيقة بكامل وجوهها. رح يكون معنا إن شاء الله نحن وياكم لقاء مع فعاليات مجتمع مدني أخرى لمكافحة الفساد، لنشوف دور فعاليات المجتمع المدني. شكرا لمداخلتك. نحن رح نرجع نعقب على دور القضاء بالقسم الثاني من الحلقة، بس دكتور مهنا بدي أسأل سؤال هون، إنه عم يتفضل عن الهيكلية الإدارية قد ايه هي مشجعة مثل ما شفنا وما تطورت بما يتلائم مع تنوع الحاجات أيضا وتنوع وجوه الفساد. فهون من المسؤول عن الإصلاح الإداري؟ إذا كانت الطبقة السياسية عم نشوف تتقاذف التهم السياسية اليوم، منها ما هو إلى حد ما يمت بالحقيقة، ومنها نحن بنعرف ان مثل ما بيقولوا اوراق سياسيه عم تنلعب واوراق انتخابيه. فكيف يمكن اصلاح الاداره اذا كان المرجعيه الطبقه السياسيه؟ اللي تفضل فيه دكتور منصوري، وهذا شغله من الاليات الحديثه فعلا، وهالسلطه الاداريه تقدري تفصليها عن السلطه السياسيه لما يصير في كمان تضارب بالمصالح، لانه نحن حاليا اليوم بس بنقدر نفصل الاداره ما هي جزء من النظام العام والانتظام العام. بس وين المشكله عندك اليوم؟ عندك مشكله اول شيء تنكون واقعيين وبراغماتيكيين، لانه الفساد صار يعرفوا اليوم ولد الصغير للكبير، صار توصيفه صار بشكل. شو الاليات اللي بدنا نحاربوا فيها؟ اول شيء بدك اراده سياسيه صادقه انه هي فعلا تحارب وتكافح الفساد وبدها تصلي. هلا المشكل انه كمان بدك ضغط شعبي، ما بتجي هيك لحالها. هالاراده السياسيه مش انه بدها تكافح الفساد، بدها تعمل اصلاح وتغيير بالسلطه تنقدر نفرز مضبوط سلطات اداريه منفصله عن القوه وتفعيل اجهزه الرقابه واعطاء القضاء استقلاليه تامه بالموضوع. فصل اذا بدنا، يعني في دراسات بتشير انه فصل النيابه عن الوزاره كمان بتساهم بهذا الموضوع. لانه في يمكن تضارب مصالح، conflict of interest. صح. حتى موضوع الحكومه الالكترونيه اللي هي مشروع قانون موجود، بس بده اراده سياسيه مظبوط. صرنا من 2001 من 2002 بنشتغل عليها. وهيدا الموضوع مثلا مثل الحكومه الالكترونيه، من الدراسات العالميه اليوم وتجارب، نحن ما بدنا نجي نكتشف البارود، ما في دراسات وبتقول انه اليوم بين ال 35 لحتى ال 50 و 55% بتخفض من نسب الفساد الموجوده.
وهذا الموضوع يعني هالطروحات اذا بدك الموجوده، الاليات موجوده، بس بدك اراده سياسيه. نعم. ويمكن اهم كمان بدك افراز طبقه سياسيه يكون عندها الاراده، لنرجع على قانون نعم. انتخاب يمثل الشعب تمثيل صحيح، لنقدر نطلع بطبقه سياسيه بها مختلفة الافكار عن اللي عم هالطبقة تنطرح اللي هي يعني. موجودة. لانه للاسف اليوم انه اللي عم نشوفه زيت بعدنا عم ندور بحلقه مفرغه. يعني اذا بنطلع اليوم بحلقة على مفرغة مواضيع، تحولت لدوامي، عم تسحب كل شيء إيجابي بهيدا البلد يعني الاطر والقانونيه، في عنا اخصائيين مثل الدكتور منصوري بيعرف فيها، اطر اليات اقتصاديه واجراءات اداريه كمان في عده يعني ما عندنا الحلول موجودين. بدك اراده سياسيه طيب هل صادقه هالحلول المطروحة وقانون انتخاب قبلها. نعم قبل قانون يقدر يفرز الانتخاب. اشخاص عندهم الاراده نعم السياسيه. قبل قانون الانتخاب. يعني طارح سؤال حضرتك بكتابك، أنا بدي أسألك إياه وبدي بدقيقة تجاوبني عليه. هل تنقدر نوصل نحن لقانون انتخاب بده بيئة حاضنة لقانون عادل مزبوط ولا لا يوصلنا للطبقة اللي عم تتفضل فيها حضرتك؟ ولكن هالتعديلات اللي صارت، التعديلات الدستورية والصلاحيات اللي انعطت والطريقة اللي توزع فيها القرار يعني وتفرغت فيها مراكز قرار بمحلات معينة، هل تساهم وتعزز الوصول إلى نوع من التفاهم وتشكيل كتل سياسية ضاغطة باتجاه قانون انتخابي يعيد نفضة هالوضع اللي نحن فيه، نفضة سياسية إذا بدك؟ ما بتصير عم بتعارض هون موضوع الطائف ونظام التوافق اللي انمشى عليه. فمن أين يبدأ هون التغيير؟ من قانون انتخاب أم من العودة إلى الطائف وتعديل لأنه كان لمرحلة يمكن معينة بيمشي بعدها لا؟ المشكلة أنه بكل مراحل بس يصير في عقبات وأزمات وتتأزم منرقع. نعم. وما بنطلع على الإصلاح الجذري اللي هو سلة متكاملة. وهيدا الترقيع ما بيحل إلا يعني هو عم بتحطي نزيف عم بتزديه مثل ما قصة النفايات، مثل واحد بحط له باند ايد هيك نعم. سكوتش عم نلزقه، بس في نزيف ما مزبوط. لهالسبب لا، جوابا على سؤالك لا، منه الحل، بالعكس خلق شرخ أكثر، خلق أكثر شرخ بالمجتمع اللبناني وبغناه وتنوعه، ومش التعايش تبعه، بالعكس هذا غنى وسيلبريتد بسموه الدايفرسيتي، يعني التنوع يلي هو مش بس رسالة للشرق الأوسط، هو اليوم رسالة للعالم. نعم. لمحاربة التطرف، لمحاربة الإرهاب، وأهم رسالة لأنه هذا غنى ميز لبنان بتركيبته. يعني هذا الترقيع اللي عم بيصير عم يخلق شرخ أكثر، يعني ما ممكن يوصلنا هيدا الإطار اللي عايشين فيه لمرحلة من الإصلاح. يعني عم يخلق الزبائنية نعم. السياسية، الطوائف، المذاهب، وعم يخلق شرخ. لا، منه مزبوط هذا الموضوع. لهالسبب أنا برأيي نقطة الانطلاق بقانون انتخابي بيمثل الشعب مزبوط وحقيقة المواطن اللبناني. طيب ما نحن قلنا إنه هل هالبيئة اللي عم بتنظم ضمن إطار القانون الانتخابي رح تولد هذا اللي كان عم بيصير ترقيع. طب بس ما بعدنا بنفس المنطلق، يعني بعدنا نفس الخلفية منطلقين منها، نفس إذا بدك نفس التركيب اللي انعملت بعد الطائف. بس هل هي قادرة نوصل لقانون انتخابي بهاي التركيبة؟ شو رأيك دكتور منصوري؟ هل بتأدي لتركيبة تتفق على قانون انتخابي؟ مثلا منهم من يطرح إنه النسبية رح توصلنا كوادر ورح تخلصنا من إطار الطائفية والمحادل المشتركة هذه اللي بتنعمل لمرحلة الانتخابات، بعدين بيقبروا بعضهم بس تخلص الانتخابات. شو بتلاقي حضرتك؟ ما في شك النسبية بقانون الانتخابات هي الوسيلة الوحيدة لإدخال عناصر جديدة على البرلمان. نعم. وبالتالي على الطبقة السياسية الحديثة، هذا أمر أكيد. بس بالريتم الماشيين فينا نمشي بالنسبية؟ إيه ممكن أساسا النسبية نحن على عكس نحن نعتقد على خطأ إنه ما في نسبية بلبنان. المادة 24 من الدستور بتنص إنه مناصفة المجلس النيابي مناصفة بين المسلمين والمسيحيين. نعم. نسبيا ما بين هاتين الطائفتين ونسبيا ما بين المناطق. يعني نحن الإفرازات عدم الاستقرار الحكومي الموجود عندنا هو نتيجة تمثيل كل الطوائف في لبنان. نعم. وبالتالي تمثيل اليوم التيارات السياسية المعروفة يؤدي لعدم الاستقرار. فنحن سيئات النسبية موجودة عندنا، عدم الاستقرار الحكومي نتيجة النسبية الطائفية. فنحن في حاجة نحول هالنسبية الطائفية اللي موجودة إلى نسبية سياسية من خلال قانون انتخاب سليم. نعم. وبهالحالة قانون الانتخاب الجديد بيسمح ل فئات جديدة أو عدد من الأشخاص منه حيكون كبير، أنا عم لك من هلأ، بس بيدخل أشخاص جدد على البرلمان لحل هذا الأمر. ولذلك في توافق. يعني أنا الموضوع قانون الانتخاب بتابعه باستمرار.
في توافق مبدئي حول ادخال فكره النسبيه الى قانون الانتخاب، بس مش لأي بالكامل. مدى النسبية؟ يعني بالضبط. النسبية عم بيقولوا بالمناطق النائية لا والبعيدة، لا، عم يحكوا بعدد النواب اكثر، يعني بيقولوا بعدد يمكن النواب، النصف بس بالنص المناطق او الكبيرة الرئيسية يعني مثل العاصمة هي رح نرجع للأكثر. اذا التزموا بالنسبيه بحسب عدد النواب، سيتم تقسيم كل المناطق الى جزئين، نسبي واكثري. على كل هذا بعد بعدنا عم بكير. وجدل يمكن على النسب، على قديش بالضبط يحصص بالضبط النسب. بالضبط، بعد 100% هذه هي الجدل اللي بدي هون. حكيت عن دور الأحزاب السياسية، رح نحكي بالقسم الثاني بعد ما نطلع البريك عن دور الأحزاب السياسية بالفساد اليوم أو بالإصلاح. تنرجع هون نربطها بقانون الانتخابات ودور الأحزاب السياسية، لأنه هي صارت الوازنة هلأ بهاي المرحلة بالبلد. نحن وياكم دكتور مهنا ودكتور منصوري ومشاهدينا رح توقف لحظات للإعلان ونرجع منتابع حلقتنا الفساد والإصلاح الإداري في لبنان. خليكن معنا. بالعودة مشاهدينا لبرنامجنا الحوار الاقتصادي وضيوفنا دكتور مهنا ودكتور منصوري والفساد والإصلاح الإداري في لبنان. دكتور مهنا، بعد ما حكينا بصورة عامة عن واقع الفساد في لبنان وجذوره، نحن بنعرف أنه في هذه المرحلة لتنوصل لقانون انتخابي مثل ما قلنا لازم يكون في بيئة حاضنة لقانون انتخابي معين. وبما أنه كانت التركيبة الاجتماعية اللبنانية قائمة على تعددية الطوائف والتوازن والتساوي مثل ما كان الدستور بيقولها مناصفة، وفيما بعد اتفاق الطائف بالتوافق والتراضي بين الأفرقاء، فوين دور الأحزاب السياسية اليوم يلي عم تتوجه بشكل كتير كبير لكوادر الشباب والصبايا، وصاروا الشباب والصبايا بمعظمهم منخرطين بالأحزاب السياسية؟ يعني هون أين يأتي دور الأحزاب السياسية في الفساد والإصلاح؟ الأحزاب ما هن إلا نسيج من الوطن، مواطنين. نعم. منظمين مكودرين، نعم، بس آخر شيء هن من نسيج المجتمع اللبناني الطبيعي. بس كتير الأساسي إنه يصير في أهداف، يعني هن كمان فيك تحطيهم كمان ممكن يكونوا من الحراك المدني، الحراك الشعبي. صحيح. بس المشكلة إنه يعني ما عاد في حدا مش متحزب بلبنان، أنا بحس ما في. المشكلة إنه بغض النظر إذا حزبي ولا منه حزبي، ما في أهداف محددة، ما في أهداف عملية وبراغماتيكية. ما في أهداف محددة للأحزاب؟ لا، حتى بمحاربة، عم بحكي بموضوع بإطار الفساد، محاربة الفساد. نعم. الموضوع هو إنه كيف بدنا نحاربه بأشياء معقولة وبراغماتيكية، ونحط خارطة طريق وأهداف محددة، لأنه في كتير أمور نحن ما فينا نعملها، بتكون بالحلم الغير متناولة. نعم. ولا بدها يمكن متعلقة بقرارات دولية ولا إقليمية. لازم نحن نركز على الهوامش المشتركة وعلى القواسم المشتركة، وفي هامش معين. أنا بقول في هامش حوالي 60% من بعض الدراسات بتشير عليه، إنه هلأ يعني مثلا في مشاريع قوانين، أعطيك مثلا هون الأحزاب السياسية والكتل فيها تضغط على تتبنى هذه مثلا المشاريع، إقرار الويسل بلور أكت، حماية كاشفي الفساد. نعم. هذا مشروع قانون، هذا بيحمي هالموضوع وبيحطه بأطر اليوم، مش يجي اللي بده يكشف بده يتشكى بده يحط 25 مليون ليرة ولا ما ادري قد ايه بيجمدوا له اياها. يعني في عوائق وتعجيل، يعني يخلوه انه ما يتشكى على الفساد. في عندك مثلا قانون الإثراء غير المشروع كمان. ايه هلا القانون هو بدنا تطبيقه، الإثراء غير المشروع. عندك مشروع قانون وهو مهم إقراره، الأكسس تو انفورميشن، الاطلاع والحصول على المعلومات ليقدر الواحد يعرف. واليوم التكنولوجيا والإنترنت ما يمكن هلا اليوم صار عم يقدروا يحصلوا عليها نسبة يعني لعملية التطور التكنولوجي، ويقدر واحد يعني لا مش عم يحصل. هيدي بدها الإدارات والمؤسسات الرسمية تنشرها مثلا على صفحاتهم الويب سايت، المعلومات يقدر العالم يقدر يتابع ويحاسب المواطن، صار يقدر يعرفها. بوجود اليوم بالإنترنت وهالتكنولوجيا صار في يقدر يعرف. نحن بنعرف إنه بكل مشاريع برا بحطوا على الطريق قد ايه هالمشروع، قد ايه هالجسر، كيف المواصفات، قد ايه تلزم، شو المهله، شو كذا، وبيصير في المتابعه تبعه بكل شيء هالموضوع. يعني من فعاليات مجتمع مدني كمان بتصير متابعه، بس بده يكون عنده الحصول على المعلومات ليقدر يتابع المجتمع. نحن ما عندنا ما عندنا بعد الحصول على المعلومات. هو يعني الاكسس تو انفورميشن اكت اللي هو الحصول على المعلومات
حمايه كاشفي الفساد هن مهمين. كمان قانون الاشراع الإثراء غير المشروع كمان وعم نشوف اليوم قد ايه عندك قوانين كثير مهمه. بس اهم من هل هالتشريعات تعتقد كلها هالاحزاب من مصلحتها تتبناها؟ للاسف ايام بنطلع نحن مثلا خذ الحكومه الالكترونيه مثلا، مع انه هيدا كثير اساسي وبشكل بيفيد الكل، بتلاقي انه ايام انه بالحكي وبالعلن وسياسيا الكل بده اياه، اخي شيء بتشوفيه ما عم بيتنفذ لانه صح. يمكن في مصالح معينه من 2000 بعدهم عم مع انه شغله تطبق بعدها كثير. اليوم بتشوفي بالبريد بعض المؤسسات هذا يعني برايك الاحزاب تساهم في الفساد؟ أنا برأيي بعض الأحزاب عم بتساهم بالفساد، وفي عنا كمان تركيبة. يعني اليوم كمان بتقول طب الموظف هذا اللي قاعد اللي بيرتشي، ما كمان عندك منظومة بدك تظبطي كمان تصحيح الأجور الرواتب والأجور طب ما تعطيه حافز للرشوة. وأنا هون عندي رأيي بس من الهدر، من الإصلاح. نعم. والهدر والإصلاح المالي والإداري. نعم. لأنه نحن سياسة مالية للأسف السنوات السابقة يعني هون كان عندنا بدنا كثير، بدنا اصلاح، وهذا الاصلاح الاداري بخلينا نحن نقدر مزبوط نصحح. نعم. نصحح الرواتب والاجور ليصير هالموظف اليوم يقدر عم يوصل له حقه ولا ما ياخذ بطل عنده حافز للفساد. انا رح اعقب بس قبل على الكلمتين بالنسبه لموضوع الاحزاب، لان حسيتي استغربتي لما قال الدكتور مهنا انه الاحزاب ما عندها برنامج محدد. لا نحن عندنا ملف عن البرامج التنمويه للاحزاب، فتفاجات انا انه في كم حزب عندهم برامج. لا بس بديك اكثر من هيك كمان. خلينا نشوف الصوره الاكبر. نعم. اليوم احد الانتقادات الموجوده بالعالم اجمع على الاحزاب السياسيه، كمان خلينا نحكي فرنسا ولا بريطانيا. نعم. ولا ما عندها هو البرامج. غياب البرامج، واصبحت ماكينات انتخابيه. صح. اليوم الحزب السياسي هدفه الوصول للسلطه، وهذا مش عيب، بس انتبهوا مش عيب. بقانون علم السياسه الاحزاب السياسيه هدفها دور الوصول للسلطه. بس السؤال المطروح اليوم تعقيبا على النقطه الثانيه هي على مكافحه الفساد من خلال القوانين اقرارها. أنا ذكرت ببداية الحديث عن بعض السلطات الإدارية المستقلة اللي بتعمل بعض الحلول، اللي بتقدر تمارس صلاحية الرقابة والمحاسبة. بالضبط. لبنان بدأ بالعمل عليه، عمل مجلس الأعلى للإعلان المرئي والمسموع. بس وين صلاحية؟ بس سحب له صلاحية صغيرة اللي هي صلاحية فرض العقوبة، وبالتالي أصبح بمجلس الوزراء. بالضبط أصبح دون إمكانيات. وما تنسى كمان إنه وين الانتخابات لهالمجلس؟ يعني ما هذا محبتنا له صديقي وزير الإعلام عنده. النقطة الثانية هيدا وسيط الجمهورية تم إصدار قانون متعلق بوسيط الجمهورية منذ سنوات ولم يتم تعيين وسيط الجمهورية. السبب في عدم تعيين وسيط الجمهورية، وهذا هو سبب الفساد بلبنان بشكل أساسي. نعم. هي الطائفية السياسية. نعم. الطائفية السياسية يعني في لبنان هي فرزت. من إلغاء الطائفية السياسية بنبدأ بالإصلاح. قبل ما نبلش بقانون انتخاب. أنا برأيي لحتى أكون كتير دقيق، لأنه نعم. بتعرفي في اليوم الكلام عن إلغاء الطائفية قد يثير تساؤلات خطيرة وأساسية. صح. أنا بقول غير هيك، أنا بقول البدء بدراسة السبل الآلية اللي عم استعمل تعبير المادة 95 من الدستور. عم تحكينا قانون تعبير المادة 95 ما فينا نلعب كلمة بالناقص بالزايد بتعمل غلطة. البدء بدراسة السبل الآلية لإلغاء الطائفية السياسية في لبنان هو أول خطوة لإلغاء الفساد في لبنان، لأن لا يمكن أن نصل بالضبط لا يمكن أن نصل إلى إلغاء طائفية بوجود فساد، وبالتالي مجتمع صالح هو اللي بيلغي طائفية. صح. وبالتالي دراسة السبل الآلية ليس إلغاء الطائفية ولكن وضع خطة طريق سليمة لإلغاء الطائفية ستمر حتما بإلغاء الفساد بلبنان وبتحسين نوعية القوانين. وضع خطة هالطريق؟ طب إذا بدي أول خطوة فيها منين بدك تبلش؟ إذا بدي أحكي ما فينا نعمل إصلاح إداري بطبقة سياسية عم تتقاذف التهم مثل ما عم يلعب طابة بين بون واحد. ما فينا نجي ندق بقصة الطائفية. الأحزاب بكل أسف صارت معظمها أحزاب طائفية. ما فينا نعطي قانون انتخابات بدون ما نرجع لهالكتل اللي هي ماسكة السلطة. منين بدنا نبلش؟ مين قبل؟ أنا برأيي في عنا نحن عام 1990 بعد 89 بعد اتفاق الطائف بال90 صار تعديل دستوري. نعم. وأضيفت مقدمة دستور بتقول أنه إلغاء الطائفية السياسية هدف وطني أساسي يقتضي العمل على تحقيقه وفق خطة مرحلية. كتير حلو النص. الخطة المرحلية لا أرجع لك أكثر. الخطة المرحلية نصت لا أبدا نصت عليها المادة بعد إلغاء الطائفية بيجي المجلس. نعم. بس نصت على الخطة المرحلية المادة 95 من الدستور، وقالت إنه رئيس الجمهورية رئيس المجلس النيابي ورئيس الحكومة وشخصيات وطنية وسياسية بألفوا هيدول هيئة وطنية شغلتهم ما يلغوا الطائفية. برجع بركز وهذا يحطوا آليات على بشكل تدريجي وضع آليات. طب الآليات لما أنا بدي أجي أحكي عنها
مثل ما قلت ستبدأ بوضع قوانين حديثة، يعني اللي حكى عنه دكتور مهنا فيما يتعلق بمواضيع مكافحة الفساد وبعض القوانين اللي لازم نجيبها من برا. طب مين هي الهيئة المخولة للقيام بذلك؟ إذا كان لما فوت أنا على البرلمان بكون عم بحكي بقانون مكافحة فساد، بفوت بصير عندي عم بحكي بقانون انتخاب، بصير عندي نعم. سجل سياسي كبير وبتضيع هي القوانين. مش لجنة العدل هي اللي لازم اللي معنية بهيدي المواضيع، اللي هي بتبلش تطور القوانين وتجيب تستحدث قوانين جديدة برأيك؟ أنا بتمنى. طيب وين دورهم هون؟ بعدهم قانون إيجارات عم بيشبقوا فيه. لانه يعني هيدي واحده من على فكره القانون الايجارات وما حصل بموضوع قانون الايجارات واحد من المشاكل الكبيره اللي ما معقول اليوم قدام قاضي انا بروح والقاضي مش عارف وين بده اي ما قانون لهيك يطبق. عم نقول نحن، هل هذه السلطة قادرة على إفراز انا بديك نقطتين. هيئات هي اللي حل فعاليات الموضوع. تبدأ بالإصلاح الأطر القانونية والتنظيمية اللي هي إحدى آليات الخروج من دوامة الطائفية والفساد؟ انا بعتقد نقطتين. في عنا واجب كلياتنا، نعم. كلياتنا، مش بس اللي بنسميه لانه بنسمي احيانا حراك مدني او مجتمع مدني. في واجب علينا نحن اللي ناس اللي يمكن عم نشتغل قريبين احيانا من السلطه ولا بعاد عن السلطه ولا بنساعد بنعطي استشارات قانونيه لهم او لا. في واجب علينا نحن ان نضغط في مكان محدد. هل عم تقدروا تضغطوا بها؟ حضرتك من احد المستشارين المقربين لها. بدي اقول لك ما في حدا ولا اي سياسي في لبنان، معلش خليني اقول بكل وضوح، من 14 اذار و8 اذار، من اقصى 14 اذار لاقصى 8 اذار، ما بيتمنى انه يكون له دور بالغاء الفساد في لبنان. انا باكد اليوم بتقولي لي في لعبه فساد، في بيجي تليفون، في وسايط، ليش هيداك بده يستفيد وانا ما بدي استفيد؟ انا باكد لك انه ما في ولا اي سياسي لبناني لا يتمنى ان يكون له دور فعال، ولكن السؤال مطروح هل يعلم كيفيه لعب هذا الدور الفعال؟ نحن واجباتنا كناس بنعلم او بنتعلم او الى ما هنالك في توجيه هذه واجباتنا نحن انه نقونن. يعني اليوم حكيتي اكثر من مره بالمقدمه عن موضوع النفايات في لبنان. نعم. في صار مظاهرات وصار في تحركات كلها محقه، بس هل حصل هناك انه حدا قدم خطه واضحه لحل هذا الموضوع بشكل سليم؟ بكتابك دكتور روك عم بتقول ما في بقى هل يعني فعاليات المجتمع المدني مهمشه ولا تشكل كتل سياسية واجتماعية واقتصادية، حتى الفعاليات الاقتصادية ما عم بيشكلوا كتل ضاغطة على السلطة السياسية لتصويب أداء في مكان معين أو للتخفيف من الهدر من المال العام في مكان معين. ما هي آلية تفعيل هذا الدور لفعاليات المجتمع المدني؟ إذا بدنا نحطها ضمن أطر معين تحولت لأحزاب، مثل ما شفنا كل يوم بفقس عنا حزب يعني بهالبلد صار تحت شعار الديمقراطية. فبرأيك كيف ممكن نحن نفعل دور فعاليات المجتمع المدني باختصار، لأنه بدي أشوف موضوع الإخبار والفساد وعلاقته بمكافحة تبييض الأموال؟ المجتمع المدني وكله في عندنا نحن كلهم بيعرفوا المشكل، بس الحلول تبعه منا مزبوط واضحة وما في خطة. ليه؟ عجبني كلمة الدكتور منصوري تحت الهواء كنا قال إنه ما لازم كتير نكبر طموحاتنا تنكون موضوعيين، وأنا 100% وافق، وراح أقولها أكثر هيك على إنه ما لازم نكبر الحجر. بدنا بطل يعدي عراية المسار. نحن عندنا مشكلة بلبنان، وحتى يعني مش بس بالشارع، حتى أيام بين السياسيين أو الخبراء يلي هن بالاختصاصات في كتير تنظير، في كتير أمور تنظير وبدنا بس بدك تشوفي شو في عملي وشو الهامش اللي فيك تحملي فيه بلبنان. بدك تاخذي المعطيات كلها وبدك تكوني عملية. وأحلى شيء هو بيسموه بالإنجليزي، في مثل بيقول بالأمريكاني أو بالإنجليزي work smarter not harder. مزبوط صح. السبب نحن شو فينا نقدر نمشي على وين معلش نمشي منين بدنا نبلش؟ بدنا صدمة إيجابية ما في شك. اليوم أهم شيء عندك اليوم نحكى عن الأومبودسمان أو وسيط الجمهورية اللي هو مشروع قانوني كتير مهم بعد ما أقر ولا شيء. هذا من الأمور اللي تفضل كمان فيها دكتور منصوري وقالوا بالجزائر هيدي أثبت على نسب نمو وصلت ل0.5% لحالها ل1% من الناتج المحلي، يعني لها هيدي علاقة مباشرة مع الاقتصاد ومع جيبة المواطن. حتى يمكن بقارنوها حضرتك مقارنها بكتابك إنه كل ما صححنا نسبة فساد بنسبة 30% بنحقق نسبة نمو 4%. كنت ذاكرها بكتابك صح. الفساد. حتى دور المرأة، وهون لازم ست غادة أنت والعنصر اللطيف ينبسط، لأنه دور المرأة وتمثيل المرأة بالسلطات المحلية البلديات أو نسب تمثيلها بالسلطة التشريعية أو السلطة التنفيذية بيترافق مع نسب فساد أقل، الإصلاح كمان مع أقل. حتى يعني موضوع الحكومة أثبتنا الإلكترونية، نحن الستات لما بنستلم وظيفة ما بنكون عندنا فساد، ما عندنا شك. وهيدي ما بتعني إنه
المرأة أقل فسادا، بس لأنه في معطيات هي بالتواصل بالمواصل مع لا الاجتماع صحيح بينت استاذ في مؤشرات دكتور علاقات انه المراكز ممكن اللي عندها احتلتها حياة نساء ما أكثر بعرف، ممكن. او يمكن بعد ما عندهم خبره ما دكتور مهنا بعرف. عم نبدأ بالمساواة، كلنا متساويين بكل شيء بما فيه الفساد. لهيك انا بحبه كضيف مميز عندي. لا فعلا هذه دراسات يعني عم بتشير نعم. ونحن بهذا الموضوع المفروض نحط على اهداف محدده، وهذا اللي عم نحكي انه نحن خطه طريق ما في. اليوم شفنا مثلا طب كيف بدنا طلعت نفعل حالات من مالية، هالهدف ما في خطه المحدد؟ طريق بقول لك صحيح. انا بدي غير نظام وبدي ما كيف بدك تغيره. حكى هلا باطر قانونيه، يعني انا وفعلا دكتور منصور عم بيحكي من تجارب دوليه عنده نعم. خبريه فيها، انه برا بيصير في مين بده يغير وشو عم نشغل، ما في اطر ومؤسسات هي بتغير، بس بدك قوه ضغطه، بدك الضغط الشعبي. كيف ليقدر- نحول هذا المشكل أنا الفعاليات برأيك الاجتماعيه هذه أنا الفعاليات لقوى بدك ضغط؟ تركزي على موضوع معين، يعني اليوم نيجي بنركز مثلا اعتبري موضوع على موضوع النفايات تنقول. مثلا نفايات، بنحط على مشروع متكامل، كيف بدنا نحط خطه بيتقدم النفايات، خطه بس بده يشارك بيتقدم. كل المجتمع. يعني الاعلام له دور، نعم. له دور كثير مهم. الاعلام بده يضوي مش على صور الزباله وبسها، بده يصور انه في خطه عمليه 1 2 3. مجرد ما حطينا خطه واضحه صار في هون التركيز عليها من كل الفئات، إن كان إعلام إن كان سياسيين مجتمع مدني، لنركز مزبوط على موضوع، كل موضوع على حدة وكيف بيتم حله بشكل علمي وعملي لما براغماتيكي. حددنا الهدف وضعنا خطه لها الهدف بنقدر نبلش بالاصلاح، يعني مثل ما ويصير عملنا. التركيز ما تركاج عليها من كل هالتمضيع الطاسة، لأنه في عندنا كثير شوائب ومشاكل. لما يصير في كل يوم بنكب مشكل، بنحل مشكل بمشكل طبعا، بس بشكل علمي وموضوعي. مثل ما عملوا وفي بقصة شيء- الحراك المدني، يعني كانت ضايعة الطاسة، كل واحد ينزل يفتح منبر شو بده بمطالبه، فهيدا غلط. مفروض نحدد المطلب لكل حراك نعمله. خريطة طريق، أهداف محددة، خطة عملية بيشارك فيها يلي الأخصائيين والمجتمع المدني والسياسيين والمسؤولين، تنقدر نعالج موضوع بموضوع، وإلا رح نصير ندفي من هون. قد ما عندنا مشاكل كبيرة رح تطلع آخر شيء سلتنا فاضية يعني. نعم، وهذا اللي صار فينا بموضوع النفايات لحد هلا. دكتور منصوري، نحن بنعرف انه مكافحة تبييض الأموال وتبييض الأموال توسعت هلأ الوصايا ال40، صاروا أكثر من 40، صاروا يمكن شي 144. ألا يدخل هدر المال العام والصفقات السياسية اللي عم نسمع عنها، ألا يدخل ضمن إطار تبييض الأموال والثراء، الإثراء غير المشروع مش من ضمن تبييض الأموال؟ وألا يعتبر اليوم هالفضائح اللي عم بتصير وعم بيثيرها الإعلام نوع من الإخبار للقضاء حتى يتحرك مثلا ومباشرة يتم رفع الحصانة السياسية عن المشتبه بهم أو اللي في قرائن عليهم إنه إيه في تورط بالأمور؟ باختصار لو يعني سمحت. النقطة الأولى فيما يتعلق بالقوانين، في طبعا قانون تبييض الأموال مؤخرا تم تعديله. نعم. وتم التشريع وسن قوانين جديدة أيضا تتعلق بالأموال، تتعلق بحركة الأموال وملاحقة الأموال، وهذه كلها طبعا بتساعد باتجاه مكافحة الفساد. نعم. فيما يتعلق بالإخبار، أنا هون بهالإطار بحب حيي القاضي المالي دكتور علي إبراهيم، يلي بالإجمال مجرد ما يسمع خبر معين بمكان ما عم يتابعه، عم يلاحقه، عم يفتح ملف، صح. عم يستدعي وزراء، عم بس عم يستدعي يساعدوا نواب. السلطة السياسية برفع الحصانة عن هالشبهات عم تنرسم حول المسؤولين. حقيقة اللي ما عم يساعده للأسف بدي أقول هو دور الإعلام. خليني نكون صريح. ليه؟ الإعلام قد ما إنه مهم، عم يضوي على ملفات فساد، عم يقوم القضاء بواجباته إنه يلحقها. نعم. من ناحية تاني الإكثار من الملفات، كيف هلا عم يقول دكتور روك نركز على أمر معين ونمشي عليه. نحن بلبنان مجرد ما نسمع إشاعة معينة بننزلها بالإعلام وبنبعتها على القضاء، شو صار فيها يعني. وحتى أو نبعتها على القضاء. الإشاعة لما تطلع وما بيكون في إلا أسس صحيحة أو سليمة، ببين إنه والله طلع والقضاء ما عمل شغله، أو إنه هذا الموضوع منه سليم. والأسوأ من كل هيدا بصير مصداقية الإعلام على المحك على المدى الطويل. نعم. وبالتالي أنا بتمنى إنه بما إنه نحن عندنا مجموعة كبيرة من الإعلاميين اللي بنعزهم وأصدقاء لنا، وبعرف إنه مهتمين بشكل كتير كبير بإنه يضووا على ملفات مكافحة الفساد في لبنان، نعم. يفترض مثل ما بيصير بالصحافات العالمية برا يتابعوا هالملف، أن يتم قبل متابعة الملف أن يتم تحقيق شامل وواسع في نقطة معينة، ومن ثم إبرازها على الإعلام. بهالحالة بيكونوا ساعدوا القضاء، قطعوا المجال الواسع مع القضاء. وبهالحالة أيضا لما يكون في قاضي مستعد انه يتابع ملفاته، مثل ما هلا عم نحكي عن نائب العام المالي، عم نقدم له الماده السليمه واصبح بيقدر يتابع، واصبحت مكافحه الفساد لها نتائج ايجابيه. نعم. اما اطلاق الامر بشكل عام
ومن ثم احالته للقاضي دون اي يعني معلومات نعملها أساسية. بعيدا عن الفاشن شو قصدك؟ بالضبط، تنعمل على اسس سليمه وصحيحه وقانونيه، بشكل القاضي بيصير في عنده ماتير واضحه امامه، بيقدر يشتغل على اساسها، بيقدر يدين على اساسها. هون بصير الصحافي بيكون بدأ ملف وأنهى الملف والقاضي استمر به، والاعلامي ينهي الملف باعلان النتائج بطريقه صحيحه. الايجابيه. بكلمه واحده، حضرتك من المقربين لمسؤولين، لاكثر من مسؤول، فمن كل هالفضائح هيدي واللي اثيرت عبر وسائل الاعلام واللي توجهت للقضاء ايضا، هل لقيت انه في جديه بمتابعتها او في جديه بطرح الملفات؟ انا يعني بس بكلمة. لوضح مقربين بصفه مستشار اكثر لهم بالامور القانونيه. مستشار نعم. بالناحيه القانونيه ما فينا نحكي معه كلمه الا بالقانون للدكتور منصوري. لا، نعم. هناك نيه. بعد معنا دقيقتين. هل في فعلا متابعه؟ انا باكد لك في نيه حقيقيه لدى اغلب السياسيين اللي بتعرف عليهم واللي انا بشتغل انا وياهم، نيه حقيقيه وفعليه وترجمت بافعال لمكافحه الفساد. بس بطبيعه الحال لما يكون في روب ابيض كبير بقلبه نقطه واحده بتبين، فكيف بدنا يكون في مجموعه نقاط بدك تمحي فيهم واحده ورا الثانيه؟ لابد ان يكون هناك اراده متكامله من الجميع، انه يكون في عندنا نيه حقيقيه لمكافحه الفساد بلبنان. المشوار كتير طويل، بيبدا بالاجراءات بس بلشنا فيه بتصور. لا، بدنا اراده، بدنا قوانين محدده محدثه مش القوانين القديمه، وبدنا مجتمع مدني واعلامي يوضح ويطلب طلبات محدده لحتى نوصل لها ولحتى نوصل للهدف اللي بدنا اياه. دكتور روك، رح اترك الكلمه الاخيره لك من خلال كتابك الفساد في لبنان. برايك هل اذا مثل ما حكينا عندنا قانون انتخابي مفروض، عندنا كمان اراده سياسيه، بما انه مش كتير هودي محققين هلا، هل بتعتقد اللامركزيه الاداريه بنص دقيقه هي السبيل، طالما انه هي اكثر المتاح هلا بهاي المرحله؟ هي من الوسائل اللي بتعطي اذا بدك قيمه مضافه وبتخفف من نسب الفساد والهدر، وبتعطي اكثر مجال بتخفف اذا بدك اذا بدك التناحر السياسي الى حل اقتصادي وحل سياسي الى انماء اقتصادي. اللامركزيه الاداريه اساس اصلا طائف اشار لها بعد ما تنفذت. نحن هيدي بنقول مش منفذه التزم فيها بتقريره لقيمه التناسب. لهالسبب هي في عليها اتفاق مبدئي سياسي، بس مهمه انه تباشر باسرع وقت. تعتقد رح تكون النفايات مدخل لتطبيقها؟ انا برايي مشكله النفايات مفروض تكون فرصه ذهبيه لتنفيذ اللامركزيه الاداريه والبدء بالحل بالواقع وبالقوه وبالضغط، لانه اليوم هي ايام في جنرال ماستر سانزي الصيني بيقول لك in the midst of chaos، بخضم الازمات والفوضى. الفوضى على طول في فرصه ذهبيه. الفرصه الذهبيه اليوم هي تطبيق اللامركزيه انطلقت من ازمه النفايات للاصلاح. صح. اهلا وسهلا فيك دكتور روك أنطوان مهنا، ويسعد مساك ضيف مميز وعزيز. دكتور وسيم منصوري، مع انه حكيتنا بالقانون نحن بنتمنى لك كمان تكون ضيف معنا بمحطه ثانيه اكثر تفصيل بمواضيع تنظيميه وقانونيه لمكافحه الفساد، ويسعد مساك. والشكر لكم مشاهدينا على متابعتنا، على امل لقائكم في الاسبوع المقبل. بنتمنى لكم سهره هاديه وتصبحوا على خير.